هاي سلام سلام لك عندي معري كيفين نهاركم نال الشانلين قاعد احنا نتساقهم بمتصالك عن قاعد مسكالو بسلام نصحنا أو دعمتو ناي سلام ناي فقري بابا نستعرف سلام خلاصكم وبزلهم سلام كن لي نهاركو بليز بس عايزكم سبسكرايب لايك كيبور لي دستيركم ريت هاوني قاعدين معنا بسترفة صبح أو دعمت إجارنا صبح مسكال